البنات كيما كنت قلت لكم نبداو الوصفه تاعنا تاع لي مادلان. وصفه سهله وخفيفه وبنينه اي لو بلوز امبورطون رابيد وبدي زانغريديون متواجدين عندنا في الدار، متوفرين عندنا في الدار، يعني ماشي حاجه زعما قادرين نطيحو اون بان ما نلقاوهاش، ولا عندنا في الدار. ما كاش اللي ما عندوش في الدار الحليب، ما كاش اللي ما عندوش في الدار السكر، ما كاش اللي ما عندوش في الدار الزيت، لي زو والفارينه. هذا مكان الكاكاو اللي تحب دير الكاكاو، بيان سور لا فاني ولا لوفور. هيا بسم الله البنات. بور كومونسي عندنا 3 حبات بيض، قرصه ملح، بيان سور لي غاتو تاعنا كامل نديرو لهم قرصه ملح. عندنا 8 كويار تاع السكر، انا زدت لها شويه يعني 8 كويار ادمي على جال باسكو راح نيتيليزي كاكاو، راح ندير الكاكاو. وعندنا 8 كويار تاع الحليب و 8 كويار تاع الزيت. وعندنا تاني لا فارين، يفو با نديرو الاخر تاعنا بزاف خفيف باش ما يدفقناش وتغسلناش الحبه، وما نديروش تاني ثقيل بزاف باش ما تجيناش الحبه ثقيله وماشي بنينه، يعني ماشي خفيفه وماشي ومعجن. هاي بسم الله البنات. عندنا اون بانسي تاع ملح، فوالا. في الحقيقه يا البنات كنت رايحه نرقد، ومن بعد تفكرت باللي ولادي ما عندهمش باش يشربوا قهوه الصباح، وانا عندهم مع القهوه اوبليغاتوار، قالوا اوبليغاتوار سينو ما يشربوليش حليب. فوالا السكر البنات كيما نقول لكم دائما اللي عندها الباتور، انا عندي الباتور ما نوتيليزيش سبيسيالمون باسكو كاين بناتهم يتبعوا فيا ما عندهمش باتور، باش ما يقولكش بلا الباتور ما يخرج لناش ولا فوالا يخرج لهم نورمال بلا الباتور. راني نخدم غير بهذا. البنات ما تنساوش كي العاده قبل ما نكملوا الفيديو تاعنا ما تنساوش ابوني بارطاجي اي جيم سيل فو بلي، فضلا وليس امرا بيان سور البنات. مغرب الكاكاو البنات اللي كي ديروا كاكاو تقدروا ما ديروش لافاني، بصح انا نكذب عليكم ريحه البيض نشمها وين تكون، ما نحملش لازم نزيد لافاني. لافاني عندي اوبليغاتوار، نحب لافاني. فوالا البنات الي فريمون رابيد هاد الوصفه. وليدي ياكل الحلوى تاع برا، لي غاتو هكذا لي بسكوي تاع برا ياكل. مي بنتي الكبيره عندي صامته كي ديري لها حاجه في الدار هكذا تاكلها افيك بليزير، بصح لي غاتو تاع برا غارمون اكسيبسيونيلمون باش تاكلك من برا. وانا نحب ياكلوا حفايس نقيين تاع الدار لو ماكسيموم. بون نجيب اون كويير نزيد لا كويير سي ميو. فوالا اي مغربله البنات لا فارينه غربلوها باش ما يجوكمش لي غريمو تاني، باش تعرفوا واش فيها واش ما فيهاش. نزيدو بالعقل باش ما يجيناش ثقيل بزاف.
نزيدو لي باكي تاعنا تاع لا لوفور. كون ديرو خفيف بزاف البنات يخرج لكم لي كيسات و تغسل الحبات تدفق لكم في الكوشه، وديروه ثقيل بزاف شغل يحبس في بلاصتو يجي ثقيل، ما يولوش هكذاك لي مادلين. وتقدروا تزيدوا له شويه معجون في الوسط، انا ما عنديش في الدار، كون كان عندي ما نزيد له شويه معجون في الوسط نرميلو، يعني مور ما نفرغوا في لي كيسات نفرغ في الوسط شويه معجون، ولا زعما شويه شيكولا الا كانت عندكم، ولا مي اليوم راح نديرهم سامبل ما ندير لهم والو. نزيدو شويه برك لافارين وخلاص. ايه فوالا البنات، البنات كنت وجدت هدايا سبيسيال المول تاع الاخر تاع لي مادلين، بصح اوبليغاتوار تزيدوا له لي كيسات، باش علاش؟ باش ما يسقلكمش في المول المادلين تاعكم، وباش يحكموا لا فورم تاع لي كيسات. ما تقدروش ثاني ديروا لي كيسات وحدهم بلا ما ديروا المول، باسكو شغل تغسل لا فورم بالمول يتحكم لكم. جبت انا غراف باش نقدر نشفط بيه، بسم الله. ما تعمروش لي كيسات تاعكم حتى للفوق، باسكو سينو يفيدو، خلو لهم قسمه يخمروا. هادو هما لي كيسات الكبار كامل البنات، يعني تاع العرايش، ما في نديرو فيهم العرايش. فوالا البنات نكمل ونعاود نولي لكم. فوالا البنات راني كملت الكميه تاع الاخر لي مادلين تاعنا اللي كانت الكميه المتوفره، حطيتها في الكيسات. راهم يخصوني زوج، الكميه ما كفتنيش باش نكمل هاد الزوج، باسكو شتو الحبات صغاريتو ما حبيتش نزيد غير القهوه تاع الصباح، باسكو برك العشيه ندير لهم حاجه واحده اخرى يديبانيو بها، هذه غير القهوه. فوالا البنات هاوليك الشكل النهائي قبل ما ندخلوا الكوشه، وكي نخرجوا من الكوشه راني نعاود نوريه لكم. الكوشه تاعي بيان سيغ كي بديت نعمر في لي مادلين في لي كيسات، كنت شعلت الفوغ تاعي يسخن شويه ونحطهم، ما نحطوش لتحت كامل باش ما تمسحوليش الكوشه وما تحرقوليش رابيدمون، دونك نطلعوا الفوق ونخليه يطيب في غردو.
البنات اتوتالوغ. سلام البنات، هاني وليت ليكم هاهم الاخر تاع نحيناهم الكوشه. الشكل النهائي تاعنا هاهم ليك تاع لي مادلين تاعنا، جاو خفاف يشهوا وتنفخوا لنا بيان سور. ما كون كترنا لهم الفرينه بزاف ما يطلعوناش هكذا، ويجوا تقال للداخل ما يجوش خفاف. وكون خففنا بزاف الفرينه يطلعوا ويدفقوا لنا كومبليتمون. ولي كيسات علاش لازم نديروا لي كيسات؟ باش باسكو من بعد ما نقدروش نحو يجونا واعرين باش نحوهم من المول، وما نقدروش نديرهم وحدهم في لي كيسات بلا المول، باسكو يخسرنا الشكل تاعهم، ما يجوناش هكذا يتخسروا، بيسك تكون خفيفه الاخر لاباط تاعهم تجي خفيفه. البنات ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاع اليوم والوصفات، ان شاء الله تكون فادتكم. سيوها واعطوني رايكم كالعاده، كيما واش ما نقول لكم كل مره. واش راح نقول لكم؟ بيسك رانا في الليل، ليله سعيده، وما تنساوش البنات بارطاجيو اي ابوني اي جام. ميرسي البنات.